السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نعطيكم رأيي الشخصي ديالي بالنسبة لو تيست ديال لا دي اس ال ميديتال اون جينيرال. او ديبي ديال الانتيغراسيون ديال لا دي اس ال ميديتال ملي كدير شونجمون من ماروك تيليكوم فيغ ميديتال كيكونوا دي بروبليم كتوصل لدرجة انك تبغي تريزي الكونطرا. علاش؟ بروبليم ان فاش كيوقع هذاك لو مومون ديال لو كوبور ديال لا دي سي ديال الاتصالات، لا بليبار دي كام كتجيبش لا دي سي ديال ميديتال immédiatement. خاصو عيط للسيرفيس كليونتيل plusieurs appels par jour. Le problème c'est que la communication vers le centre clientèle 05 20 121 121 elle est facturée par minute, par seconde à la salle mais la plupart c'est par seconde. Mais le problème c'est que la durée d'appel c'est en moyenne 10 minutes. Il a relancé plusieurs fois par jour qui traite la demande. Ça va prendre des passes de 2 heures ou parfois forfait quand même. انا بالنسبه ليا فرانشمون ضيعت بزاف ديال البودجي بشكل غير في لا كومونيكاسيون سان كليونتيل 05 20 121 121. داكور. البروبليم كيما قلت انا كاين بروبليم ديال لانديسبونيبيليتي ديال لا لين سويت ديال لاكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون ديال لا لين ديال اتصالات المغرب ما كتجيش في البلاصه. خاصك ترونسي السيرفيس كليونتيل بليزيور فوا. انا بالنسبه لحالتي بقات عندي كوبور اون سيمين. Mais ça met tous les médias de communication par téléphone, par le forum de discussion Minitel et par mail et par l'agence. Mais les jets avec un débit comme catastrophique 3 mégas. علاش هادشي كامل؟ باسكو ماروك تيليكوم ملي دار ملي قبل ما بقى هداك الشونجمون مشاو شونجاو لا سورس ديسلام مسافة ديسلام بعيد. وكما شرحت لي زونسيان فيديو البروبليم كان سيكو كان ان لا ديسون كانت بين الدار ولا ديسلام كانت 1 ميغا 1 كيلو 1400 متر. من بعد ملي دار شونجمون صيفطوا لا لين بعيده مع ذلك خاصها توصلني 10 متر. واخا صيفطوا كان 2800 ابري لي كالكول 2800 متر، ولكن مع ذلك خاصها توصلني 6 ميغا اون مايان. ما كانتش كتوصلني 3 ميغا. المهم ملي جا لو تكنيسيان ديال ماروك تيليكوم سي بون لا الا ريزولو البروبليم ديال الديبي. دابا فرانشمون الديبي لي نيكال با بروبليم. عندي عندي 10 ميغا داونلود دو 0.8 ميغا 0.7 او موين 0.7 اون ابلود مزيان. فين كاين دابا البروبليم؟ دابا ريست لو بروبليم ديال لا ريسيبسيون دي زابيل. كما كتعرفوا ان عندك دو شو فاش كدير لا دوموند ديال دي سي ميديتال، سوا تو غار لونسان نيميرو ديالك مع مارك تيليكوم تحول انوي باردون ميديتال، سينو كدير دوموند دي ان نوفو نيميرو مع ميديتال كيبدا ب 0520. انا خليت النيميرو ديال لا لين ديالي قديمه. علاش؟ الناس كاملين عارفينها، عاده ان الناس في فرنسا كيعيطوا ليا فيها حيت يا سيغتان نيميرو كي سون با غراتوي. المهم انا جو سور هذاك 05 22 elle est gratuit حيت كاين دي بريفيكس سون با غراتوي بحال لي نيميرو ديال موبيل فيكس ديال انوي ما كيدوزوش باغ فري. لا كومونيكاسيون انترناسيونال دوبوي فري ني با غراتوي فيغ لي نيميرو فيكس ديال انوي موبيل باردون فيكس ديال انوي. المهم البروبليم سي كو la NRT اش كتقول ان لا دوري ديال تريتمون لا بورتابيليتي دو نيميرو سي جوست 2 جور. ولكن في هذه الحاله انا ادوش مع شي ناس كما قلت لكم قبل، كاين شي وحدين وصلهم 6 موا عاد جاتهم النيميرو. يعني بقى عنده التليفون ان با اوبيراسيونيل 100%. الله كيقد يعيط ما كيقدش يعيطوا للناس 6 موا. هادشي كامل سي اناكسبتابل.
كاين دي فيكسي بار لا نرتي faut les respecter الا كان بروبليم مع اليايم ولا كان بروبليم عندكم انا ما عرفتش في هذا البوان ما عرفتش في كان المشكل باسكو البروبليم سي كو ما كاينش فيدباك على السيرفيس كليونتيل السيرفيس كليونتيل ما فاش كتقول فين وصلت لا دوموند كيقول لك با دانفورماسيون لا دوموند ديال اون كود دو تريتمون سي سا اللي كيقتل لا كومونيكاسيون كيقول لك ما كايناش فيدباك فين صلت لا دوموند ديال اون كود دو تريتمون با د نوف 30 جور با د نوف حيت لا دوموند امتى كتحسب لا دوموند كتحسب نهار كتحسب من نهار كدير لا سيناتور ديال الكونطرا ما فاش كدير لا دوموند دو بورتابيليتي 30 جور سي بلوس دو 30 جور دابا فين صلات دابا القضيه داكور عيط البارح باسكو ما بقاش قادر نبقى نعيط سونت كليونتا باسكو لي فري دو كومونيكاسيون بروبليم الاخر سي كو نورمالمون في السيت كيقول لك ان le numéro pour contacter le serveur client depuis le fixe c'est le gratuit par contre فاش كنبغي نعيطلهم انا بالتليفون ديالي فيكس ديال ميديتيل كيقول كيعطيني سونيري اوكيباسيون لاني اللي اوكيبي بيزار بروبليم تكنيك ديال ميديتيل ماشي حل هذا المشكل تجرجر معاهم المهم كونكليزيون كامل ان الديبي عندهم مزيان ولكن ابخي بليزيور رولانس ولكن قبل ما دير لو شونجمون تاكد ان اصلا الديبي ديالك يبو سيبورتي 12 ميغا في اتصالات المغرب الا ما كانش كيسيبورتي 12 ميغا سي با لا بين بلا ما تضيع الوقت ديالك والفلوس ديالك وصحتك باسكو tu galères franchement les gens ils galèrent avec l'intégration de l'ADSL بزاف الناس الا قلبتو في الانترنت ولا قلبتو في لهم دي ديسكوسيون vous avez trouvé pas mal de gens اللي كيقولوا فوالا بروبليم ديال ريسبسيون دابيل après le changement de la ligne Martel comme via Meditel ما كايناش لي la synchronisation au moins انا كانت عندي la synchronisation j'ai de la chance المهم هذا هو الفيدباك اللي عندي après le test ديال le produit ديال ADSL Meditel oui c'est bien que débit مزيان qu'il y a pas mal d'avantages mais il y a des inconvénients le client il galère depuis début de l'installation كنا كنتمناو ان يكون les offres de fibre optique ديال Meditel est accessible à tout le monde parce que juste le problème de l'installation là elle est accessible sur certaines zones Casablanca ou certaines villes au Maroc donc ماشي في كلشي الدار البيضاء مثلا ما كاينش كاع لي زون واخا انا الفيبر اوبتيك ديال ميديتال اللي بري دو موا ils ont fait l'installation ديال الكابلاج ديالهم ولكن لا كوفرتور ديال في الكارتيer على حسب ما قلت السيد ما كاينش j'espère que l'installation sera prochainement opérationnelle comme ça ماشي حتى حنا في المغرب يكون عندنا لي ميم زافونتاج ديال لا كومونيكاسيون على فرنسا واخا كانت عندنا واحد الوقيته كانت عندنا إليميتي فيها موبيل بحال الناس ديال فرنسا ولكن حيدوها انسيت اكوز د لا نرتي لا نرتي اوسي بلوكي لا كومونيكاسيون فويب فوالا شكون كيستافد الفويب بزاف الناس سيرتو الناس اللي كيبغيو يعيطوا لبرا مع العائله مع ولادهم والبروبليم ان مع لا دي سي ميديتال كتحبس عليك سميتو لا ريسبسيون الناس ديال برا عندهم لي زابيل غراتوي فير لو ماروك فير لو فيكس حنا لا حنا كان واحد الوقيته de même prix de la communication internationale ولكن زادوها ensuite il y a pas mal des opérateurs de les frais de communication après semaine ديال l'appel vers la France certains pays ولا زادو quelques même زادو les frais de communication المهم إلا بغيتي تشونجي من ماروك تيليكوم ميديتال إلا كان عندك ام تي ديو c'est mieux. Il y a une autre offre, tu vas gagner un petit peu des frais, tu vas gagner au niveau des frais. Moi, je pas de qui m'a demandé quand tu vas payer le téléphone ainsi l'abonnement internet, mais tu vas galérer. Il y a des 80
19%, tu vas galérer au début. غادي تطيح des problèmes. Ça fait le عندك la chance la ligne كدير لك مزيان تقل ولا mais c'est très rare. La plupart des cas ils ont galéré. المهم début مزيان. Problème de réception d'appel en cours de traitement واقيلا شي نهار هاد البروبليم مازال ما يتصوبش. c'est le problème de communication vers son clientèle هذا هو le plus grave باسكو فاش كتعيط من التليفون ديال الاتصالات vers le centre clientèle ديالك كتحسب لك بلابيل 1 درهم لابيل باسكو ici la dernière fois عيط 20 minutes مشات لي 100 درهم من لو ريشيرش ديالي. c'est-à-dire c'est presque le غير في لابيل je parle juste في لابيل مشات لي 100 درهم. La facture 240 درهم كتعمل presque 50 اقل من 50% 40% نقول 40% ولا من غير حساب لي زوطخ ابل اللي درت راه فت لا فاكتوراسيون ديال لا دي سي فتو. المهم هذا هو لو تيست ديالي. certaines personnes سولوني قالوا فوالا اش ما شونجيش فيغ انوي انوي. franchement j'ai fait le test d'éligibilité ولكن لقاو واحد المشكل ان عند انوي على حسب ما قيس ديال انوي ما عندهم الانفرا ديالهم بوحدهم ماشي بحال ميديتير والله اعلم. المهم ديكو الدسلام ديالهم بعيد عليا وما سنيش ديبي مزيان ماشي بحال ميديتير سي كيما قال لي سي في ميديتير سي نوراشن ناسيونال. المشكل اللي كان ان عند ميديتير ما كيديروش لك تيست ديبي ما كيديروش تيست ديجيبيليتي ما كيعطوش لك انفورماسيون فوالا لو ديبي لا غادي يجيك فوالا لو ديبي مينيموم لو ديبي ماكسيموم على حسب العلم ديالك. كانوا كيديروا في الاول ما بقاوش كيديروهم باغ عند انو كيديروهم. هذا المهم ميرسي اون كا d'information تقدر تخلوا لي ميساج في en commentaire ou vous abonner sur la chaîne en cas de neuf sur le test TP. Merci, n'oubliez pas de mettre j'aime sur la page Facebook ADC Militaire. Merci.